السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا عملة جديدة وهو ايسبرغ على منصة تليجرام. طبعا هو هذا واجهة البرنامج، نضغط play ونشوف شنو اللي موجود، شنو اللي نقدر. طبعا هذا انا اول ما بلشت دست هنا التعدين، نشوف شنو اللي عندهم. هذا سويت انضمام التجمعهم على تويتر، على التليجرام العفو. هنا أنا خلينا نشوف ايش راح ينطينا. ايضا مسوي انضمام. Collect, subscribe to YouTube. ندخل على اليوتيوب مالتهم ننطيهم subscribe. قوي تجمعهم 280,000 تقريبا، قوي كلش قوي. إذا عندك ديسكارد وهذا ال وارب كاست، هذا شنو والله ما عرفته. هنا الاكس انضم الهم، خلي ينطينا عملات ماكو مشكلة. Following هنا أنا مسوي ماكو أي مشكلة، أنت مسوي collect. انطاك 200 عملة. خلينا نشوف الانستغرام مالتهم. ندوس متابعة. أيضا أجمع. هنا أنا يقول لك ادعو 5 أصدقاء عندك، ادعو 10. وأيضا لدينا الدعوة إلى 10 أشخاص، 15 شخص. تمام. هنا يقول follow، okay راح يعطيني 150 عملة. Follow the official cyber finance Twitter account. Okay. جمعناه. أيضا مثل ما تشوفون حضراتكم هذا دعوة الأشخاص. أي شخص تريد تدعوه تقدر عن طريق هذا. شوف هنا أنا حاليا عندي 1450 عملة من ايسبرغ. أتمنى من عندكم الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل شيء مجاني. شكرا لكم.